في لا فيديو اللي فاتت شفنا كيفاش نديرو لامبورطاسيون تاع لي فامي دارتيكل. دركا نشوفو كيفاش نديرو لا بريباراسيون تاع لي دوني تاعنا في الفيشي اكسل باش نيمبورتيو لي زارتيكل. نفتحو الفيشي اللي فيه لي دوني تاع اللي فيه لي دوني تاع لامبورطاسيون تاع لي زارتيكل، وهم لي كامل لي زانفورماسيون اللي نسحقو نعمروهم. بون الفيشي اللي يجي مع اللوجيسيال يجو فيه دي دوني اكزومبل، جوست تيتر ديكزومبل، نتوما تعاودوهم اون فونكسيون دي زارتيكل تاعكم. واش عندنا لو كود تاع لارتيكل كي اوبليغاتوار راهو اون روج ديجا، عندنا لا ديزينياسيون اوبليغاتوار تاني، هنا لا ديزينياسيون تاع لارتيكل تقدروا ديروها طويله كيما تحبوا. هنا لو كود تاع لا فامي دارتيكل، نكونوا سوا امبورتينا لي فامي من قبل سوا كريناهم على لا. لو كود هذا هو FA01 FA02 اكسيتيرا الكود. دونك نرفدو الكود ونحطوه هنا. فيك راح نديرو اون امبورطاسيون دو تيست، نديروها باش تمشي. فوالا. اسكو نسحقو نجيريو ستوك ولا لا؟ اذا نحينا هاد لا كولون تاخد لافورماسيون من لا فامي. اذا حبينا نديروها حنا نقولو اسكو تجيرا ولا لا، نديروها 1 باش ناكتيفيو لا جيستيون دي ستوك، 0 باش نديزاكتيفيو. لا جيستيون ديالو لا ميم شوز، اذا ما درناهاش ياخدها من لا فامي. اذا حبينا نديروها 0 باش ناكتيفيو، 1 باش نديزاكتيفيو، 0 باش نديزاكتيفيو، 1 باش ناكتيفيو. لا ميم شوز لا بيرامبسيون. استراتيجية دي ستوكاج عندنا نجو لارتيكل نشوفوها. دونك 0 CUMP، 1 FIFO، 2 LIFO، 3 FIFO و 4 بيرسوناليزي. حنا نخلوها في الزيرو معناتها CUMP. ومن بعد كونتيتي بار كونتينر هادو نخلوها بار ديفو 1، ستوك مينيموم 0، ستوك ماكسيموم 100. هادو ما تقدروا تبدلوهم كيما تحبوا. لا كونتيتي اون ايكيفالونس هادي شفناها في لا فيديو تاع لي زارتيكل، نخلوها بار ديفو 1. الكونديسيونمون ما نسحقوهش دونك نسوبريميوه. لا تي في اوبليغاتوار نخليوها 19% الكود تاعها زوج. البري داشا نخليوه بار ديفو كيما راه جوست بوغ تيستي. لي شارج يونيتير ما نسحقوهمش. لا مارج نخلوها لو تيب تاعها 0 معناتها بورسونتاج، 1 معناتها مونطون فيكس. حنا نخلوها اون مارج دو اون بورسونتاج اللي هي 30% تيتر ديكزومبل. اسكو نديرو لا فونت ا بيرت؟ نو، مخليوهش يدير لا فونت ا بيرت. بري دو فونت اشتي نخليوه يكالكوليه اوتوماتيكمون من البري داشا بلوس لا مارج. البري دو فونت اشتي مينيموم نديروه 0 معناتها ديزاكتيفيو لو بري دو فونت مينيموم، نخلينا نديرو المساعدة كيما نحبو، ا كونديسيون كو ما نحطوش تحت لو بري داشا دو باز. ستوك انيسيال هذا باغ اكزومبل نديرو فيه 100، هذا نديرو فيه 120، هذا نديرو فيه 30 50 55 10 5 12. لونتربو نجيبوه من اللوجيسيال، نروحو ليست اونتربو، الكود تاعو اونتربو 01. و لا دات تاع اليوم. فوالا. دوكا نديرو فيشي enregistrer نديرو كيف texte unicode importer les articles نكونفيرميو ونغلقو. دوكا نروحو traitement importation des données, importation des articles, importer des articles. Le prix de vente doit être supérieur au CUMP. Autoriser la vente à perte. هاد l'erreur هادي واش يدخلنا كاين ان بروبليم. الفيشي دوك نشوفو راهو البروبليم. قلنا البري دو فونت راهو انفيريور
prix d'achat. Je te dirai. نعاودو نسيو. Voilà, spécifiez-nous les prix de vente. Voilà. Hagda, c'était l'importation des articles. Les fournisseurs ou les clients, c'est exactement la même chose. Dès l'importation, t'as les familles, nous le fichier, t'as le fichier modèle, t'as l'importation, t'as les familles de clients, نعملوا les données تاعنا, n'importهم, ou نكريوهم directement, نحكموا le fichier t'as les clients, نعمروه ou n'importوه, ou la même chose les fournisseurs.